بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ان شاء الله غادي تنفوس نوغلان انسيول سلفلاحت دوامان دي واد مزاب نحكى ابدا سيتو غمزاب يتعاشى حياة بسيطة، حياة أقرب إلى البداوة منها إلى استقرار والتحضر. بعدس يبدأ غمزاب مع الفلاحت، مشي نذكرنا مشي نحكان الشيخ بابو الجماع سيم الزواري اللي نبدا الفلاحت داني واد مزاب. أهم شيء الفلاحت واد مزاب داين تزديت داين تيني تزدين تيم الزوار ايوين تنتو صغار واد مزاب. تبدا الفلاحت داني بسي بسي على الطاود المستوى إلا كان رقبت مشيني مارو إن غني لان أورين غفص أتوامان لوقت فرنسا. طبعا مزاب غرس تقاليد كثيرة جدا في الفلاح، ومزاب دقن حد لان باش نقار الفلاحت جوراسي من أول ما يبدا الفلاحت قبل ما تبدا التجارة تغربس إلى الشمال، بل حتى سي عاد يتغرب إلى الشمال ظهرت يخدم تجارة بصح ديما عمر ولي سيب الفلاحت. يتو مزاب يستثمر أموال تزعلك طامورت خدام تمورت وإحياء الأرض. فأنا في غلب من الأعراف الأنظمة في واد مزاب تحفزن تشجع مزاب إلى أدي فلاح طامورت. سي القرار الأنظمة يجين مثلا بتيجن حدو فو طامورت يعني تزوقات لجسولات كن شراء غرس الحق الزواد دي حياتد أتخدم غير بتا أين تمورت نيجن حد طفلي إنه جن حد لا يغاب إنه نيجن وبديو خلاف موني بتباب سلاداني وتستخدم بعد 10 سنين لاش الحق باب نتمرت ادياس يعني هذه طالب ستمرت الحقيقه نتامرت نوني لان يحيات. يكمل كذلك سي الانظمه السنين لا حد غرس مثلا طامرت في ديس جبا فورير لا غرس الحقه ديالي مع ورير نوكل اتفلح اما شيخص المهم فقط الى ادي عمر طامرت وتتجي من. فواد مزاب اما سنه الظروف الصعبه جدا خاصه يعني الحر الشديد الطامورت ضضغة في كثير من الأماكن. الأراضي الزراعية مانس دروس معاهم ينجم حياند واد مزاب. يكمل أني لأن مهم جدا يدل أنه مزاب يتقدر يحترم الفلاحت أنه أعمارس أكل جيت أورير. أما المناطق الفلاحت الزراعات يتوغي من عديس إلا يعني أدي بناديس ناتج للسكن وإنما أكل جيت الفلاحت صومون نف أكل غرمان النف أبنان سنورير تمدين تورير بعد من أكليا طامورت الفلاحت دو خدام تمورت. طبعا ما نشينا الفلاحت التوغ تقريبا 3 يعني الأنواع غرنا تزديت انتهى الأساس انتهى تبي الحجم الأكبر إلى الفلاحت ذا واد مزاب. لا غرنا الأشجار المثمرة أما شيني مثلا إمشان أنني أرمون أنني تابركوكت إلى غيرها. النف كذلك أزور ازداد إردن طمزان النعناع الكزبر المعدوس هيلان يعني الخضار تزاد كانت ديك نسبة طمزان وجدك إن شاء الله ندزعلوك. فوكل الأنواع والتغن موجود ولكن تزيت انتهى يجي طمزان راس المالس انتهى القوت انتهى يعني المعيشية نمزاب في كل الظروف وفي كل الأحوال. صمون النف أمزاب ينجم إلا أدي السوجد حوالي 100 نوع 100 نوع نتيني يعني يخصو تشاضن الدال تزرزايت وتقبل الى غيرها 100 نوع. فرنسا سجلوا الاحصاء عام 1883 توفوا واد مزاب 100 الانواع يعني 100 الانواع باش كاسياو ديك المجتمع حقيقه مسنا الظروف يقن جهد يقن كفاح وتسن غير بالعالمين يتمارس طمزاب. يكمل في حدد النخيل يوض مزاب الا ادي يوفر في واد مزاب على مستوى 7 قصور 200 ألف نخله حوالي 200 ألف نخلة. سجل إحصاءات ومان وفين في واد مزاب ما معدله تقريب كل جن فرد ميزابي يقابله 5.4 دزداين كل جن حد مزاب كانت بعدد السكانات مزاب الوقت الني العدد النخيل أنف كل جن مزاب يقابله في الواقع في الميدان 5.4 دزداين وني المعدل نواد مزاب إلا بعض نغرمان إلا المعدل يتعوض وجار 5.4 يدل لاموني أنه مزاب فعلا يتوغي سن قيمة نتيني يتوغي جيت انتهت العقوبيات وليتو يتشلا فواني لازياس من خارج واد مزاب بمعنى يعود المستوى من الاكتفاء الذاتي. نحكي ذلك تنفست دل أنه مزاب فعلا يعود في الاكتفاء الذاتي بيلق المجتمع يعود الاكتفاء الذاتي يعني تعاشى
يعني المعاش نت خدمت طامورت خدمت غادي نجم غادي يكون غرس يكت الاستقلاليه في جوانب اخرى. داير انه يصاص التنفس صار مع الامير عبد القادر، يوزن الامير عبد القادر بعد ما يتجو معاه التفنه مع المستعمر الفرنسي، يوزن سند الى مانشي لا يخصد ضم وضمزاب الى مملكته الى سلطته. طبعا تمزاب رفضوا هذا، ان ناس نش ندعم اما شي ندعم من قبل بالمال بالسلاح بالرجال، بصح ديما نقي منش نحافظ في استقلاليه النغ، نحافظ تقاليدنا العوائدنا نشان السيجور وضمزاب تسمى شي نخص نشنن. وجروا مولنا ناس بتا صلحت غفن غيبريد من الشمال والتل، يعني لا تسدني من ديد الخيرات التل، فإن عندنا ما يكفي من التمر والذخيرة لمدة 20 سنة. لنوفرن يبوجا أني لا سنكفى 20 عام كاع لو كانت تصلح غفسن يعني القوافل ضد الخيرات تسند من مناطق أخرى من واد مزاب. اكتفاء الذاتي سي واد مزاب نتيجت إلا غادي نجم غادي يقرر قرار جريء مثل هذا. ثم كذلك الفلاحات ماشي نطوروا غرس اخذ يعني ماشي نقار يردن طمزين او نيردن طمزين تو نكلنتن في ضفاف واد مزاب نغا صغار واد مزاب كاع غير قال الاتفاق دا قديم يساوال في تمورا نستا ماشي مارو يريغنو نغواد نشو اي المناطق ني توغن اطمزاب خاصه ملا الموسم دي استجناو نغن الويدان الخير ازوان هذا تجندني يعني نطمزين ديردن. انصح هذا نكت المعلومه الاسم بتد حقيقه الاسم يوريغنو نغواد نشو الحقيقه وجي يوريغنو، وانما الاسم الحقيقي بكري تنقرنس اوراغ النو بتد المعنس يتوغن الرعيان الرعاة تسند دين الجهه الني مع اطمزاب توغن ديس دانشان يعني نيمندي يردن طمزان. فعادي ما رجل الاتفاق قال اوراغ النو معنس ماني لا نزدورا غدا ندير الطمزان النو الباقي خلاف موني لا غرج المجال الى كيد التاوديس الغنيم تطرع السيس يعني للراعي صوموني تسمانس اوراغ النو من بعد سطولت تسمى يوريغنو النغواد نشو دان الحقيقه الاسم واد نشو الواد نشو وشو دبيل اني لا نتوشى دا اهم اني لا نتوشى بكري دا ندير من ديش كنش خلف صوموني الحقيقه الاسم الواد نشو المنطقه نواد نشو كيف تو المكان الا يعني التموره مش قار تموره العرش التف مثلا كل جهه التغردايت كل جهه التجنين كل جهه دات بونور وهكذا يعني المناطق الا نكلن دي ساوني مندي من بعد داس الوقت نورنان داين وبوينين يعني الحصاد ازوان كاع باش نقار ديك الحمل كاع تمدين تتفق التمجر اي نورنان اي منديني اتجرنا تاو العيدي مع يزلوان من بعد اتزونن اي الخير نتمرطني يواجه طبعا كاع النتائج الفلاحه دي واد مزاب تغمس لك التحديات تزعلك تحديات طبيعه ماشينا يعني الرياح موسميه ساعات تسند ماشي نقار طامور تقور كذلك الجانب الامني توقع سنتو قرضاس ومن تعاد يعني ماشي نقار كل ليله تنتعسان في الغلط نسن الغوابي نسن باش تحافظ نساين الغوابي يكمل اني لا نقع جار العامل اللي راني الصعب داين امان حقيقه دي واد مزاب ديك التنفس التزعلوك قصه طويله جدا امان دو مزاب ديك قصه للكفاح بيت لك الحضارات واللي يمكن تعاش تشرنا تلال تستمر من غير وجود نوامه. الغوابي واد مزاب الواحات في واد مزاب تقريبا ربما حسب احد الباحثين يقار الواحه الوحيده في الجزائر على الاقل انني الواحه الوحيده هي واحه في القار اصطناعيه خدمت بنادم بتد المعنى ومونه غير الواحات خاصه في الصحراء النغ في الشمال وكل تسد في منبع مائي اما ديك النهر لا يتجور ديك المنبع يتنبع تستمرت تجي الميدان في ديس الغوابي نسن بصح واد مزاب وجي ضمان واد مزاب بنادم نتا يحفر ترسين نتا يسوطا يعني يوطا لما سنو يكلف وامان يكمل يجبد النوامان كل ساعه عادي يزمد عادي يجبد نتا يسوفغ او الغوابي فلذلك ديك الواحد يخدمت بنادم سيفاسنس والتوسي في منبع مائي نغقل المجرى يجرى من نص ربي سبحانه وتعالى. اما سناون يعني الوسط مشي نقار الى يقل دساما فمشي مشي قارن الباحثين معدل تساقط في واد مزاب حوالي 85 مليلتر يعني نسبه ضئيله جدا. واش قشلان هذيك
ادي عجيس بنادم وجار واموني بالمقابلين 85 مليلتر سنويا طبعا مقابل سداين ظاهره التبخر يعني كانت نجرونا من زنج تمرت ديس التبخر يعني يقوى يغلب وسندي تقيمي بتا غتجي نفكرن في نظام لتقاسيم المياه ديس مش نقار الواد جينا ستيرجوين الى الواد اني اتصدر نطيط الغوا بنسن يكمل وجاروموني تجيني حباس السدود بحيث ايني حباسني ادعاد فلتران امان التمرت لان الطبقه الجوفيه تم زوارت مش نقار تقرب داين مش استما لناب فرياتيك ديني اين طبقتني خاطرش ديك الطبقه الا متجدده كل ما تجنوت ناداس الودان تعاود تتجدد اين طبقتني كملوا جراوموني خدم جين تيرسين في بعض مش نقار يموتان مدروسين بدقه عاد نصوتنا من لاين طبقت لاين لاناب صوتنا من اي جنو سوفا دياس باش يكون الضيعي باش كلا يتبخر باش كولي زوقي الواد مني بلا ما تستغلن جينا تمشينا التقاسيم تصور الغوابينسن وجراوموني جينا سنتيرسين اتحافظ نفسها تصوطن ومسنا طبقتني بعد مني كاع يزوا سوفاني تقيم نوا نزوا اصدقي مصدق قال لي الريزيرفوار دزعلوك زدوك تمرت هذه يعني هذه حافظنا تستغلن لسنوات بعد مني كاع بتالا شو توسي تجنوت ان قاع الجفاف ديما زدا لا غرسن طبقتني نتمرت لنتبين سيس ستيرسين وهذا مصاب ينجم الا نطمزابات حفرن حوالي 3000 بئر وجارن 3000 ترسين وحفرنت على مستوى ضمزاب كل كتيرست ديك القص ديك التنفس من الكفاح دو خدام دو عفر وجي ديك شايزهل طبعا كل كتيرست ديك القصه التضامن التكافل خاطر شو ضمزاب الفلايح نسن تيرسين سنو كل توغنت توخدم يخدم سنو كل توغن ديس التعاون ديس التكافل ديس التضامن دي وجارسن مع نظام تقاسيم المياه الجين بحيث كل حد قصدي يصح الغدير بالعدل جارمي دنوكل اش الفرق جار زعلوك طمزان جار حد غرس الريال حد لاش غرس حد يعزم حد ولا يعزم جار طمطو الدور جاز جار ليتيم دغيرات وكل صحاصن الغدير وكلاني لينديس كل حد ماشي حساب الاحتياج مع موني مع ترسيني جين سواطانت امان الطبقه الجوفيه بصح عقب انتفاض مصاب فترات الجفاف مثلا النف يعني قلنا الوثيقه تقار جار 1728 الى سنه 1882 حوالي 150 عام والتوسي فاض مصاب الا 12 حمله للودان بمعنى بمعدل تتشلت 12 عام تتشلت 12 عام حقيقه دقن مسن الصحراء يقن الامر صعب جدا فاط مصاب معاون الجفاف الترميزي بصح ديما مصاب يقيم يحافظ الاخلاق يحافظ الدينس لم يلجا الى ضزوا اديكر انه يقطع الطرق في مدن انه غاس نبي اي تلينسن غاس نبي الثمار نسن دقن حد يعني اديكر الجهد نحط خلاف وليد جام حتى انه حكان مشي نسن يعني الوقت من لنا من موجودين شو نجبدنا ما نسدلو دلو 30 لتر 50 لتر دو جار لا جبت صولم من صغيول ان بعض الاوقات جبت تشرمين داين جبت الصحت ملا حد لاشغرس ملا مقزنا من ترسين صوت تنضفرد قندلو نجلم بس حتى هذا يرزم غادي وطن ماس تيرس هذا يرزم وكل غادي باين تفتيتني تقيم دنوامان هذا يصلح غفس ادي سيليت الا وجار الوقت الترميزي تشدت القحط والجفاف تصوطن الضفت بينين الضفتني تتعصرن استعملنا مانس وجار وموني حفرن دي غولاد اتصوطنا غيول اما سنتيرس لان حفرن لي تينا لي غولاد باش كلا على الطوضند يقل عرق وامان بصح مع وموني والتكرن والزوق لا تعدن في قلميد نخلاف السنبين تمرت الجهد نسن ومزاب في وقت الظروف الصعبه لا تزيده الظروف الا يعني تقدر نربي وجار تغرس فيه اكثر قيمه العمل الجديد ضو حراس وجار بدل الى دي فوق دفوق نوبريد لندوني تنفس نومزاب مع الفلاحات تنفست وغلان ممي تنفست وغلان تنفست وغلان اللسس يا ويدلان تنفست وغلان تنفست وغلان تنفست وغلان اللسس يا ويدلان تنفست وغلان ممي تنفست وغلان